السلام، اليوم غادي نعاود لكم على واحد ال série كوريه عمرني ما شفت بحالها، ما كاينش منها جوج. ال série كدوي على واحد البنت دفعات لواحد ال concours في واحد الشركة كبيره. هذيك الشركة كانوا طالبين غير poste واحد. البنت تقبلات ومشات دوز l'entretien، وكانوا معاها هي واحد جوج دراري، كانوا هما غير ثلاثة اللي تقبلوا. تما في كوريا كيدوزو لكلشي l'entretien في دقه واحده، كيبقاوش يدوزو واحد بالواحد. السيد اللي مكلف سولهم غير سؤال واحد، قال لهم شكون سبق، واش البيضة ولا الدجاجه؟ الدري الاول قال لهم هو تايق في راسو وباينه البيضة هي اللي سبقات، حيت منين تخرج الدجاجة من البيضه. والدري الثاني قال لهم لا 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 لا، الدجاجة هي الاولى، حيت بلا دجاجه ما كاينش منين تجي البيضة. فاش وصلت نوبه البنت بقات غير كتشوف فيهم وقالت انا ري الا قلت بحال دوك الدراري غنتسمى نقلت منهم. قالت لهم شوف ما عرفتش وعلاش اصلا غنصدع راسي بهذا الشيء، كل واحد غادي يقول شي حاجة، شي غيقول البيضة شي غيقول الدجاجة، انا ماشي توقي تكون انت الفروج مالي انايا. كلشي بقى كيشوف البنت مصدومين، ولكن في الاخر هي اللي تقبلات وقالوا ليها شوفي غدا اجي تبداي الخدمة. فاش مشات لغد ليه صيفطوا ليها message وقالوا ليها طلعي لل étage 23، ولكن فاش طلعت في l'ascenseur ما لقاتش 23، وهما يقولوا ليها دوك اللي خدامين تما لا، الناس اللي خدامين في 23 ما كيطلعوش في l'ascenseur، ممنوع، خصهم يطلعوا في الدروج من 1 حتى 23. وهي تمشي تبدا الدروج من الاول من 1 حتى 23. ما وصلت للبيرو ديالها حتى تحسوا ليها الركابي. فاش دخلت لقات واحد القاعة كبيرة بزاف، وكانوا شي بيروات بعادين بزاف وشي خطوطه بيضين مرسومين في الارض. فاش شافها الشاف قال لها شوفي الخطوط البيضين هما الطريق، واللي تمشى برا الخطوط البيضين كنسميوه الصحراء، اللي تمشى فوق ديك الصحراء غادي يجريو عليه من الخدمة. قال لها وياك تقيسيها. وصافي البنت تمشات على الخطوط البيضين بلا تخمام، حيت القضية فيها 6 المليون. المهم فاش جلسات عطاوها 10 ديال الوراق بيضين وقالوا ليها عمريهم بدويرات صغيورين ويكونوا قد قد وعندك تغلطي. البنت جاها هادشي عجب وقالت لهم كيفاش؟ قال لها اختي واش حنا كنخلصوا باش تبقاي حاله فمك، خدمي الا بغيتي تخدمي ولا سيري في حالك. صافي الدريه حنا راسها وبدات كتخدم. فاش ضربات 12 البنت قالت للدري اللي خدام معاها واش ما كتمشيوش تغداو، واش غنتغداو هنا؟ الدري ما تسوقش ليها. شوية وهي تدخل واحد البنت خدامه تما حتى هي، جابت ليهم كروسه فيها الغدا وبقات حتى هي كتمشى فوق دوك الخطوط البيضين ما خرجتش منهم. فاش وصلت حدا البيروات كل واحد فيهم حطت ليه طبسيل فيه سباكيتي كحلة وعايمه في الماء، كلشي بدا كياكلو عاجبو الحال الا البنت شكات قالت واقيلا دايرين لنا فيها شي سحور. موراها البنت بقات كتعاود نفس الروتين كل نهار نفس الحاجة، حتى لواحد النهار رسمات شي دويرات كبار وعوجين، وهو يبدا يغوت عليها الشاف ديالها فاش شافهم وما خلى فيها غير اللي نسى، وهي تقلقات وبقى فيها الحال بزاف. داك السيد اللي خدام معاها عطاها واحد الورقة مكتوب فيها شي حاجة، قال لها فيها نتلاقاو في الدروج. هي مشات تلاقات معاه في الدروج، قال لها شوفي ما تبقايش تقلقي، راه حنا هنا كنتخلصوا باش نبيعوا راسنا للشركة، ما حد الفلوس داخله هانيه. البنت قالت ليه لا الفلوس ماشي هي كلشي. شوية وهو يوصلها message من البنكه فيه ال salaire ديال هذا الشهر اللي كان زايد، وصلت شي 61 مليون وون. البنت عجبها الحال بزاف ولات كتشطح ولات كتسطع على الخدمة ديالها وقالت ناري سعداتي خدمة سهلة ما كندير والو، الغدا من عندهم، وهي ما كاينش ما حسن من هذا الشيء. حتى لواحد النهار صونات ليها ماماها وقالت ليها اش كديري في الانترنت، الفيديوهات ديالك راه مطليين بالانترنت، واش وليتي ممثلة ولا شنو؟ قلتي لي خدامه في شركة. تما فين البنت عرفات بلي ديك الخدمة اللي هي خدامه فيها ماشي خدمة ديال بصح، غير برنامج ديال الضحك كيصوروهم وكيحطوهم في الانترنت وكيضحكوا فيهم الناس. وفاش هبطت تحت الفيديو قرات الكومونتيرات تعصبت بزاف وطلع ليها الزاف وطلعت الفوق وهي تقول لهم شوفوا انا بغيت ن démissionner صافي، وقالت لهادوك كاملين اللي خدامين تما داكشي اللي كاين. شوية وهو يخرج لهم واحد الراجل لابس peignoir ونعرفوا بلي هو مول الشيء، وقال لهم ياك كتخلصوا مزيان، كاع الناس اللي كنعرف انايا كيخدموا اصلا على ولد الفلوس وانا كنعطيكم الفلوس. هي قالت ليه لا، ولكن راكم ضحكتوا فينا الناس وشوهتونا، كان خصكم تقولوا لنا هذا الشيء ما الاول. مول ال peignoir قال لهم ياك قلت لكم من الشروط ديال الخدمة هو ديروا داكشي اللي قلنا لكم بحال الحمير وما تقولوش لا، ياك قلناها لكم وكتمشاو على الخطوط البيضين وما عارفينش كاع علاش. دابا سمعوني غنجيكم من الاخر، الا بقيتو غادي نعطيكم ال double في ال salaire. كلشي عجبو الحال الا ديك البنت ما عجبهاش الحال، وهي تعفط برا الخطوط البيضين وجراو عليها من الخدمة ومشات في حالها وهي فرحانة. هنايا فين غتسالي ال série. ناري commentez وقولي لي كي جاتكم هاد ال série هادي. انا بعدا الا بقيت هاد الخدمة هادي غنبقى خدامه. يلا تهلاو فراسكم، بسلامه.